studying Michaelis-Menten equation. Michaelis-Menten equation راح نتعرف عليها بعد شوية، ولكن قبل لا نتعرف عليها أريد نفهم نقاط معينة. complete reaction irreversible reaction اللي هو طبعا هسه أنا قاعد أحكي in general، ما قاعد أحكي فقط عن الإنزيم، قاعد أحكي in general بالبايوكيمستري. in general عندي أني إنه من أقول complete reaction أو irreversible reaction تفاعلات تامة، شنو معناتها؟ معناتها إنه عندي هذني الرياكتنت وهذا البرودكت، هي عملية تحول الرياكتنت إلى برودكت بطريقة تامة يتم بها استهلاك تام لأحد المتفاعلات اللي هو يا إما ال HCl أو ال NaOH، يتم استهلاكها بطريقة تامة فيتوقف التفاعل. هذا التفاعل irreversible، يعني ما أقدر أحول ال NaCl إلى والماء اثنين ذني أفاعلهن وأحولهن إلى HCl أو NaOH، ما أقدر، ذني تفاعلاتهن غير انعكاسية، تفاعل تام باتجاه معين. فلما أجي أني أخليهن بكونتينر، اجيت أني خليت ال HCl وال NaOH خليتهم بكونتينر طشت، يعني الكونتينر طشت، فخليتهم بكونتينر معين وانتظرتهن تحول ال HCl وال NaOH تحول إلى كلوريد الصوديوم اللي هو ال NaCl والماء تحول بشكل كامل. هذا شقد لما يعني إذا أنا خال هنا مثلا خال HCl وحدة وأنا ال NaOH وحدة، أتحول صار عندي واحد NaCl وواحد مولكيول وحدة من الماء. فاللي راح ألقاه بالكونتينر بعد أن خليت ال HCl وال NaOH راح ألقى فقط ال NaCl والماء، راح ألقى فقط ذني ما راح ألقاه، ذني اختفن خلاص راحن. طيب هاي بحالة شنو الكومبليت رياكشن كمقارنة يعني. أما الانكمبليت رياكشن اللي هو ريفرسبل شو حيصير؟ اجيت أنا خليت ال H2O اللي هو الماء وخليت الكربون دايوكسيد، خليتهم بنفس هذا الكونتينر تحولا بعد شوية، يعني خليتهن فتن ورجعت بعد شوية لقيت بالكونتينر اكو عندي ال H3CO2. اوكي، لو نلاحظ انه هذا reversible reaction والرياكشن يتفاعل باتجاهين. فاني من اجي بعد شوية بالكونتينر، طبعا نفرض انه اني مو خال H2O وحدة و CO2 وحدة، طبعا اني قلت هنا وحدة للتشبيه يعني، بس هو قصدي بيها مول بمول يعطيني مول بمول، بهذا المعنى. هنا اخلي مول بمول يعطيني مول. اوكي، فاني من اجي لهذا الريفرسبل رياكشن بعد مثلا فد شويه اجيت وشفته بالكونتينر، ما راح القى فقط ال H3CO2، لا راح القى ال H2O وراح القى ال CO2 وراح القى ال H3CO2، كلهن ذني ثلاثه راح القاهن، بينما هنا راح القى بس ذني الاثنين. ليش؟ لانه هذا complete reaction irreversible، بينما هذا incomplete reaction اللي هو reversible. اوكي، بهذا المعنى. ففقط انه الاشاره الى انه انا راح القى كل ذني بنفس الوقت، بس انا اذا ال H2O عندي عالي خليت H2O هوايه وخليت ال CO2 هوايه، ايش راح يصير؟ راح تزداد تفاعل، يعني راح يزداد عملية تحوله إلى H3CO2، يعني راح يزداد ال H3CO2 من أزيد ال CO2 وال H2O حسب قاعدة لوشاتوليه. بس الفكرة شنو؟ هنا الفكرة إنه دائما هذا الإيكوليبريوم اللي هو هذا التفاعل في حالة إيكوليبريوم، في حالة توازن، أنا بهذا التفاعل دائما عندي ال H2O وال CO2 قاعد يتحولن إلى H3CO2، وبنفس الوقت أيضا دائما عندي ال H3CO2 قاعد يتفكك ويتحول إلى CO2H2O، دائما قاعد ذولا يتفاعلون، يصير هذا وهذا يتفكك يصير هذا، دائما عندي هذا الشيء قاعد يصير، بس قاعد يصير بنسبة ثابتة.
يعني 1 مول يعني ذرة من جزيئة من هذا وجزيئة من هذا تتفاعل تعطيني جزيئة من هذا، وبنفس الوقت جزيئة من هذا تتفكك تعطيني جزيئة من هذا وجزيئة من هذا، فذولا بحالة اتزان. بحالة اتزان يعني كمية المتفاعلات اللي قاعد تتفاعل حتى تعطيني البرودكت هي نفسها كمية البرودكت اللي قاعد تتفاعل حتى تعطيني البرودكت، حتى تعطيني الرياكتنت بهذا المعنى. فهاي الفكرة اللي حاولت أوضحها. أما ليش إنه هاي الملاحظة هنا، يعني أكيد أنتوا تعرفوا هذا الشيء، حاولت فقط إنه أراجع لكم معلوماتكم وأتأكد إنه أنتوا هاي النقطة فاهميها ومتصوريها، لأنه اللي راح نحكيه راح يتعلق بهذا الشيء. طيب ميشيل-منتن equation reaction model طيب طبعا هذا ما أعرف شو اسمه، المهم هو لقبه ميشيالس، وهذا الثاني ميود ما أدري، المهم ميشيالس ومنتن proposed اقترحوا a simple model، يعني model يعني نموذج، model معناته فكرة طريقة بفهم الأمور that accounts for most of the features of enzyme catalyzed reactions. يعني افترضوا انه راح يعطونا فالطريقة معينة فد موديل معين حتى نفهم انه الانزيم catalyzed reaction شلون يشتغل الرياكشن اللي يكون بالانزيم هو ككاتاليست. طيب in this model the enzyme reversibly combines with its substrate to form an ES complex. هذا الشيء فهمنا انه combines reversibly من هذا السويتر، الام من اجت لزمت ايد الطفل حتى تشلع السويتر فحتى تنزع يعني السويتر مالته، فهذا كان ال ES complex that subsequently yield a product regenerating the free enzyme. The model involves on substrate molecule is represented below. خلينا نشوف شلون يعني. عندنا هذا التفاعل، هذا ال ES، هذا ال E وهذا ال S وهذا ال ES، then ايش راح يصير؟ طبعا هذا الجزء من التفاعل، خلينا نخليه هذا الجزء من التفاعل هذا تفاعل انعكاسي قاعد يتحول الإي بتفاعله مع الأس اللي هو السبستريت، الإي هو الإنزيم، الأس هو السبستريت، قاعد يتحول إلى الإي أس كومبلكس. أوكي، هذا reversible reaction، يعني بنفس الوقت إحنا راح نلقى السبستريت وراح نلقى الإنزيم وراح نلقى الإي أس اللي هو الإنزيم سبستريت كومبلكس. هاي شنو هذا التفاعل؟ هذا التفاعل reversible. اوكي reversible. بعدين هذا الاي اس راح يتحول الى الانزيم والبرودكت. هذا التفاعل irreversible، يعني هو طبعا هذا التفاعل هذا كله يعني اوكي، هذا التفاعل irreversible، هذا I R R E irreversible. اوكي، هذا التفاعل irreversible وهذا التفاعل reversible، فرح يتحول الإي بتفاعله مع الأس إلى كومبلكس نسميه ES complex enzyme substrate complex، اللي هو راح يرتبط بسواء covalently بطريقة reversible أو راح يكون بتفاعل الأسيد بيس reaction أو راح يتفاعل وياه بطريقة يعني الأكسيديشن ريدكشن reaction. المهم صار تفاعل ما بين الإنزيم والسبستريت. هذا الإنزيم والسبستريت كومبلكس راح تنكسر الأسرة ما بيناتهم، راح يتحول يعطيني الإنزيم اللي هو هذا نفس هذا ما تغير، نفس الاثنيناتهم ما تغيرن. أوكي، وراح يعطيني أيضا البرودكت اللي هو ناتج من هذا. يعني أنا التغيير بكل هاي العملية، التغيير اللي أريده هو أنه أحول السبستريت إلى برودكت. البرودكت أكيد يختلف عن السبستريت. هاي الفكرة كلها من هذا التفاعل وهذا الكلام كله. أما الكي 1 والكي ماينس 1 والكي 2 ذني شنو؟ مو مهم، ذني عبارة عن ثابت السرعة، يعني
ايش قد سرعة تحول الانزيم والسبستريت الى اي اس، وش قد السرعة الانعكاسية مالتها باعتبار تفاعل انعكاسي، ايش قد السرعة بالعكس، والكي 2 انه ايش قد السرعة اللي قاعد يتحول بيها الاي اس الى اي وبرودكت. هاي الفكرة، وذني احنا ما نهتم بيهن، ذني كلها راح نحسبهن ونعطيهن ثابت واحد نسميه ميشيالز كونستانت، راح نشوفه بعد شوية. خلنا نمسح ذني كلهن لأنه يعني فشل أنه قاعد نشخبط. طيب هسه الحالة الثانية اللي راح نتحدث عنها هو انه الاس هو السبستريت، الاي هو الانزيم، الاي اس هو الانزيم سبستريت كومبلكس، الاي ذني كونستانت ار ريت كونستانت، وذني كلهن مهمات. طيب هنا هسه عندنا شنو؟ The Michaelis-Menten equation describes how reaction velocity varies تتغير with substrate concentration. يعني الآن عندي هذا ال Vmax وهذا السبستريت، قلنا انه كل ما زدت السبستريت كل ما زادت السرعة حتى توصل لنقطة معينة تكون ال Vmax، لما النقطة هاي انه شقد ما ازيد السبستريت بعد ما تزداد الفيلوسيتي اللي هي تمثل 10 مول اوف سبستريت. 10 مول اوف سبستريت تمثل لي وصلت، مثل المثال اللي شبهته، بمعناته وصلت للماكسيمم فيلوسيتي، اكثر من الماكسيمم فيلوسيتي، يعني اكثر من 10 مول بعد ماكو زيادة ابدا. طيب بدي هسه الفي نوت، هو هذا قانون الميشيلز-منتن ايكويشن اللي صرنا ساعة نحكي عليها، هي هاي الايكويشن. اوكي، هاي الايكويشن بالضبط شنو؟ خلينا نشوفها شنو. ال V initial او ال V initial تساوي V max مضروبة بالسبستريت على ال Km plus السبستريت. ال Km شنو هو الميشيلز-منتن او الميشيلز كونستانت. الميشيلز كونستانت يعني ثابت ميشيلز. خلينا نشوف هسه بعدين فد شوية راح نفهم شنو هو الكي، او هو الفد شوية هو السلايد الجاي. طيب هاي كل الفكرة بالموضوع انه هي هاي الايكويشن اللي راح تكون محور اهتمامنا. ال V اللي هو ال initial reaction velocity، اما ال Vmax فهو ال maximum velocity، وال Km اللي هو ال Michaelis constant، وال E ال S اللي هو substrate concentration. The following assumptions are made in deriving، يعني باشتقاق the Michaelis-Menten equation. يعني اكو افتراضات افترضها الميشيالز حتى اشتق هاي المعادلة مالته، اللي هي ال V نوت تساوي Vmax times substrate على ال Km plus substrate concentration. طيب نجي هسه relative concentration of ES and ال E وال S. relative شنو قصده بيها؟ قصده بيها انه the concentration of substrate اللي هو ال S is much greater than the concentration of enzyme, so that the percentage of total substrate bound to the enzyme at any one time is small. شنو قصده بيها؟ اني كمية الانزيم اقل من كمية السبستريت، كمية الانزيم اقل من كمية السبستريت. مثلا انا عندي 10 مول من السبستريت وعندي خلينا نقول انزيم واحد، مولكيول وحدة من الانزيم قاعد تشتغل. فكل الاحوال اني لما اجي باي وقت اجي مثلا انا خليت يعني الانزيم والسبستريت خليتهم بكونتينر معين وغطيتهم وعفتهم وحدين يشتغلون، فبأي وقت أجي أفتح الكونتينر هذا وأسوي له انتي أسوي له انتي وأشوف إيش قد أكو إنزيم مرتبط بالسبستريت، يعني إيش قد أكو إنزيم سبستريت كومبلكس موجود عندهم، راح أشوف إن هو واحد يعني قليلات. طبعا أنا افترضت واحد لأنه أنا أساسا عندي إنزيم واحد، مولكيول واحدة من الإنزيم. بينما إذا مثلا كان عندي 100 مولكيول أوف إنزيم فراح أشوفهن 100، فدائما راح أشوفهن قليلات. ليش؟ لأنه أساسا الإنزيم عندي قليل. فهذا الأسامبشن اللي طبعا هذا الشيء بديهي أساسا. steady state assumption يعني قاعد يفرض ميشيالز، قاعد يفرض نقاط معينة حتى يخلي المعادلة مالته. هاي النقطة يعني هاي الفكرة. طيب
steady state assumption. عندنا ال ES doesn't change with time. The steady state assumption, that is the rate of the formation of ES is equal to that of the breakdown of ES. يعني ال ES اللي أكونها إيش قد قلنا إنه إحنا مو قلنا يعني هو هذا الفكرة هنا النقطة هنا اللي أنا احتاجيت بيها إنه نفهم ال incomplete وال complete reaction. فهنا شو يقول ال ES complex اللي هو هذا على نفس المعادلة اللي قبل شوي طلعتها اللي كانت معادلة هاي الزرقاء اللي سويت بها خطوط وهاي كل ذني. فقلت إنه هذا reversible reaction. عملية ال ES complex الانزيم substrate complex يعطيني بعدين السبستريت والانزيم نفسه هو يعني. فبكل الأحوال دائما أنا عندي constant ال ES concentration مالته ال ES complex constant دائما أكو عندي موجود يعني يتكون of ES to E plus S and E plus product. In general, an intermediate in a series of reaction is said to be in a steady state when its rate of synthesis is equal to its rate of degradation. يعني خلي نرجع شوية لورا حتى نفهم الأمور المعينة اللي قاعد أحكيها. يعني اللي حكاها الساعة قبل شوية شنو معناتها؟ قصده أنه هذا ال ES أساسا متكون من ال E وال S بهذا الاتجاه، بالاتجاه الأمامي اللي هو ال K1. أوكي، بهذا الاتجاه. هذا أني يتحول بهاي الطريقة ويرجع يتفكك إلى E وبرودكت. أوكي، إلى E وبرودكت. دائما أني هذا يكون لي هذا ويرجع، يعني هذا الخط الوسطي، الخط الوسط ما بيناتهم، أو خلينا نقول المركب الوسطي ما بيناتهم. فكل شوية أني يعني هذا ذني يكون هذا وهذا يتفكك يكون ذني. فدائما شنو عندي؟ هذا دائما متوفر والكونستريشن مالته ثابت. صح انه قاعد يصير له degradation وسينثيسيس، يعني هذين الاثنين قاعد يجتمعون حتى يسوي لي هذا، يسوون سينثيسيس لهذا ال ES complex. وبنفس الوقت هذا هو نفسه قاعد يصير له degradation حتى يتحول الى E و P اللي هي البرودكت. فدائما اكو تكوين وتفكك، تكوين وتفكك، تكوين وتفكك، فهذا راح يخليه ثابت. هاي الفكرة اللي قاعد يحاول يوصلها وبس. طيب، أما الحالة الأخيرة ال initial velocity. Initial reaction velocity are used in the analysis of enzyme reaction. This means that the rate of the reaction is measured as soon as enzyme and substrate are mixed. يعني أول ما أخلي أنا ال initial velocity، أول ما أخلي الانزيم والسبستريت أنا أقيس ال V naught أو ال velocity initial velocity. أوكي، وأظل أقيسها إلى أن توصل للماكسيمم. At that time the concentration of a product is very small and therefore the rate of the back reaction for P to S can be ignored. يعني الفكرة شنو؟ الفكرة إنه أنا عندي السبستريت يعني أنا أول ما خليت الإنزيم والسبستريت قست الانيشال فيلوسيتي أول ما خليتن بنفس الجزء من الثانية قست الانيشال فيلوسيتي، شفتها إنه مثلا بكمية معينة، طبعا راح تكون سريعة لأنه أول ما خليها، فراح تكون يعني بسرعة معينة. طبعا هسه مو مهم سريعة، لا ما أعتقد تكون سريعة، المهم إنه راح تكون بسرعة معينة باعتبار إنه تركيز الإنزيم السبستريت عالي، فالمفروض تكون بسرعة معينة. فالمهم إنه طبعا هاي في حالة إذا افترضت إنه أنا الكونستريشن مال السبستريت ثابت، وهذا الفرض اللي أنا قاعد أفرضه ما له علاقة باللي قاعد نحكي. فخلوكم هسه شنو بأنه الفيلوسيتي راح تكون بقيمة معينة. بهاي القيمة من الفيلوسيتي بنفس الوقت أنا عندي البرودكت كميتها قليلة، برودكت كميتها قليلة، كلش قليلة، لأنه هستوني مبلش بعدني ما حولت السبستريت إلى برودكت. هاي الفكرة بالموضوع. بنفس الوقت في حالة قلت 7 شوي راح أقول يعني إنه أنا عندي إنزيم تكون يعني تشتغل على رياكشن باتجاه واحد أو باتجاهين.
فبالحالة الإنزيم إذا قاعد تشتغل على التفاعل باتجاهين، يعني في حالة إذا كان هذا الإنزيم substrate complex يتحول إلى إنزيم، هذا اللي رسمته قبل شوي، هذا الخطوط الطويلة اللي سويتها قلت إن هذا تفاعل irreversible. إذا كان هذا التفاعل reversible مو irreversible، فنشوف إنه إذا كان البرودكت أساسا قليل ما راح يتحول إلى substrate. قصدي شنو؟ طبعا أنا المفروض كان أخلي هذا السلايد يعني قريب من سوري أنا رحت تقدمت بدل ما أرجع. هذا يعني قاعد أحكي يعني عن هاي النقطة. هذا التفاعل أحيانا يكون reversible أحيانا يكون irreversible. بحالة هذا التفاعل عندي هو irreversible، بس أحيانا يكون reversible حسب الإنزيم يعني يشتغل باتجاه واحد أو باتجاهين. راح نشوف هذا الشيء بعد شوي. بس الفكرة شنو؟ الفكرة هسه بالinitial velocity أنا خليت الإنزيم والسبستريت خليتهن يعني وقست السرعة. أول ما خليتها رأسا قست السرعة، بنفس هاي اللحظة اللي قست بها السرعة راح يكون البرودكت كميته قليلة. ليش؟ لأن بعد أساسا ما تحول، بعد هستوني قست فما تحول. فإذا كان هذا يعني لأنه هذا التركيز مالته قليل أوكي، فما راح يتحول بالاتجاه المعاكس، فنقدر نهمل تحوله بالاتجاه المعاكس. طبعا في حالة هذا الرياكشن هو يكون هذا الرياكشن irreversible، بس اكو رياكشن تكون reversible، فهو قاعد يتحدث عن هاي النقطة. we can neglect this information. المهم important conclusion about Michaelis-Menten kinetics. هسه البارت اللي تحدثنا كل اللي تحدثنا عن الميشيلز-مينتن equation تحدثنا بطريقة انه قاعد نفهم شلون صارت هاي المعادلة وشنو الأهمية، يعني شلون صارت وشلون نفهمها. أما أهميتها وفائدتها هسه راح نفهمها، اللي هي أول شيء الكاركترستكس اوف كي ام. احنا الفائدة واحدة من الفوائد من هاي المعادلة هي نفهم الكي ام. الكي ام شنو هو عبارة عن ثابت ميشيلز. شنو هو الكي ام؟ يعني اوكي هو ميشيلز كونستانت، بس هو شنو هو اساسا؟ is characteristic of an enzyme and its particular substrate. يعني لكل انزيم إلى كي ام خاصة بي، لكل انزيم إلى كي ام خاصة بي، يعتبر ميزة لهذا الانزيم والسبستريت، اثنيناتهن ميزة للانزيم والسبستريت. طيب هسه رح نعرف شلون يعني. and reflects the affinity of the enzyme for that substrate. يعني الكي ام هسه احنا بعدنا لحد الان ما فهمنا هو الكي ام اساسا شنو، بس خلي نفهم نقاط بالاول عليه. الكي ام هو يمثل صفة خاصة، يعني قيمة الكي ام راح يكون قيمة عددية له، فالكي ام راح يمثل صفة خاصة لكل انزيم إلى كي ام خاصة به. بنفس الوقت هذا الكي ام راح يشير إلى الافينيتي مال هذا الانزيم لهذا السبستريت، فراح يشير لي للافينيتي، وبنفس الوقت هو صفة مميزة لكل انزيم إلى كي ام خاصة به. هسه الكي ام هو numerically من ناحية النمبر شنو هو؟ is numerically equal to the substrate concentration at which the reaction velocity is equal to نصف السرعة، نصف الماكسيمم half of the maximum velocity. يعني شنو؟ عندي هذا الكيرف مال الهايبربوليك، هذا هايبربوليك يعني هايبربوليك، المهم هايبربوليك رياكشن. طبعا ميشيلز-مينتن equation تنطبق فقط على الهايبربوليك، يعني تنطبق فقط على المولكيولز اللي تشبه بسلوكها المايوغلوبين. المولكيولز اللي تشبه بسلوكها الهيموغلوبين ذني ما لهن علاقة بميشيلز-مينتن equation، اللي عندهن allosteric effectors، اللي عندهن allosteric sites ما لنا علاقة بهن. طيب عندنا هسه الفي ماكس، هاي هنا نيجي وين نقيس نصف السرعة اللي هي الفي ماكس، هاي الهاف اوف في ماكس، نيجي نسلطها على هاي النقطة ونرجع ننزلها. شو نشوف؟ السبستريت
اللازمة حتى توصلني لنصف السرعة شقد. نفس فكرة البي 50. البي 50 في الهيموغلوبين والمايوغلوبين نفس الفكرة. فالآن عندي السبستريت اللازمة حتى أوصل لنصف السرعة شقد هاي السبستريت تركيزها هو هذا الكي ام. فالكي ام يمثل قيمة السبستريت اللي توصلني لنصف السرعة العظمى، لنصف الماكسيمم فيلوسيتي. اوكي بهالطريقة. KM doesn't vary with the concentration of enzyme. يعني من ازيد concentration of the enzyme ال KM راح تتأثر. اوكي هسه راح نشوف بعد هاي النقاط بعد شوية. طيب a small KM، إذا كان ال KM small شنو معناته؟ a numerically small low KM reflects a high affinity. لما يكون عندي ال KM قليل، قيمة ال KM لهذا الإنزيم قليلة، تعني إنه هذا الإنزيم الافينيتي مالته للسبستريت مالته عالية. ليش؟ لأنه أنا إذا احتاجيت كمية قليلة من الكونستريشن، من السبستريت كونستريشن حتى أوصل التفاعل إلى نصف السرعة، إذا احتاجت كمية قليلة شنو معناته؟ معناته إنه هذا الإنزيم إلى أفينيتي لهذا السبستريت عالية. نفس فكرة المايوغلوبين البي 50 مالته 1 مليمتر ميركوري، بينما الهيموغلوبين الافينيتي البي 50 مالته هو عبارة عن 26 مليمتر ميركوري. اوكي فهاي الفكرة انه هنا النقطة انه كل ما احتاجت كمية اعلى من السبستريت حتى اوصل لنصف السرعة، يعني الافينيتي مع هذا الانزيم قليلة. بينما العكس هسه راح نشوف of the enzyme for substrate, because at low concentration of substrate is needed to half saturate the enzyme, that is to reach the velocity of its half of maximum velocity. يعني نفس اللي قلته. طيب اللارج كي ام طبعا هاي الكي ام المفروض تنزل تصير مثل هاي، بس نسيت ظاهر يعني غلط مطبعي. numerically large high large يعني high KM reflects a low affinity. يعني كلما كان ال KM عالي يعني معناته الافينيتي مال هذا الانزيم لهذا السبستريت قليلة. ليش؟ لأنه معناته أني أحتاج إلى substrate concentration عالي حتى أوصل هذا التفاعل لنصف السرعة، حتى أوصل سرعة التفاعل لنصف هذا السرعة. يعني معناته مثل الهيموغلوبين، مثل فكرة الهيموغلوبين البي 50 مالته عالي. طيب هاي اللي هنا فهمنا النقاط. relationship of velocity to enzyme concentration. the rate of the reaction is directly proportional to the enzyme concentration at all substrate concentration. يعني سرعة التفاعل مرتبطة ونسبية مع الانزيم concentration at all substrate concentration. شنو معناته؟ for example if the enzyme concentration is halved، التركيز الانزيم نصف، خليت تركيز الانزيم نصف، the initial rate of the reaction اللي هي ال V naught as well as that of Vmax are reduced to half that of the original. يعني الفكرة شنو؟ الفكرة انه ال velocity السرعة مال هذا التفاعل مرتبطة بتركيز الانزيم. طبعا انه انا قاعد اخلي بكونتينر معين، خليت كمية معينة من الانزيم، كمية معينة من السبستريت، كمية معينة من الانزيم، كمية معينة من السبستريت راح تعطي في ماكس بقيمة معينة. اذا اني اخذت نصف هذا الانزيم، نصف كمية هذا الانزيم وخرته، يعني بدل ان يكون عندي 50 عامل صار عندي 25 عامل، اكيد راح تتنصف السرعة، اكيد راح تقل السرعة. بهذا المعنى يعني هذا اللي قاعد احاول اقوله. طيب هنا عندنا ال order of reaction. order يعني ترتيب. خلينا نشوف هسه شنو. when substrate concentration is much less than Km، إذا كان تركيز السبستريت
أقل بكثير من الكي ام، أقل بكثير من الكي ام. The velocity of reaction is approximately proportional to the substrate concentration. شنو معناته؟ معناته إذا كان الكي ام، إذا كان الاس، إذا كان تركيز السبستريت كونستريشن تركيزه أقل من الكي ام، معناته إنه السبستريت كونستريشن هي اللي راح تتحكم بالسرعة. يعني كلما زادت السبستريت كونستريشن كلما زادت السرعة، كلما قللت السبستريت كونستريشن كلما قلت السرعة. يعني شنو؟ يعني الطريقة اللي أتحكم بها بسرعة التفاعل راح تكون هي substrate concentration. The rate of reaction is then said to be first order. لما تكون first order من أقول أني هذا التفاعل هو first order reaction، معناته إنه هذا التفاعل تتحكم بالسبستريت concentration. وطبعا أغلب التفاعلات تكون هي عبارة عن first order لأنه تتحكم بها السبستريت. هاي داخل الجسم البشري أغلبها تكون first order لأنه تتحكم بها السبستريت concentration. شلون أني أحكم على هذا التفاعل إنه هو first order ولا zero order؟ أحكم عليه من خلال النسبة ما بين الكي ام والسبستريت concentration. إذا كانت السبستريت concentration أقل من الكي ام يعني معناته هذا التفاعل من الفيرست order، لأنه السبستريت concentration هي اللي راح تتحكم بسرعة التفاعل. طيب with respect to substrate, okay, when S اللي تركيز S is much greater than Km, the velocity is constant and equal to Vmax. The rate of the reaction is then independent of substrate concentration and is said to be zero order with respect to substrate concentration. يعني إذا كان concentration of substrate أعلى أو أكبر بكثير أكبر من الكي ام، شنو معناته؟ معناته إنه ماكو تأثير للسبستريت concentration. يعني أنا قلت أنا عندي 10 مول بالفيرست اوردر، ما عندي 10 مول من السبستريت، عندي 3 مول، عندي 2 مول، عندي 1 مول. المهم يعني معناته عندي كمية قليلة بحيث إذا زدتها تزداد السرعة، قللتها تقل السرعة. أما في حالة الزيرو اوردر لا، أنا عندي 10 مول، أو مو 10 مول، عندي 100 مول، عندي 100 مول. يعني معناته السبستريت كونستريشن أعلى من الكي ام. ففي حالة زودت هاي 100 مول أو قللتها ما راح تتأثر على سرعة التفاعل، لأن هي بقت أعلى من 10 مول. هاي الفكرة، فهذا نسميه زيرو اوردر. طيب هسه هذا آخر سلايد اللي هو لاين ويفر بارك بلوت. طبعا لاين ويفر ما أدري لفظه صح ولا لا، بس هو غالبا يكون لاين ويفر بارك بلوت. هنا هذا الشيء يقول، هذا عالم ثاني شو يقول؟ يقول when V naught is plotted against substitution constant concentration, it's not always possible to determine the Vmax has been achieved. ليش ما نقدر يعني نفهم ال Vmax ايش قد؟ Because of the gradual upward slope of the hyperbolic curve at the substrate concentration. شنو قصده هنا؟ طبعا احنا خلنا ناخذ بنظر او نحط بتركيزنا هسه، لانه يعني قبل شوي اخذنا هذا الكيرف اللي شرحت به الالستريك انزيمز والهايبربوليك والسيجمويدال shape of the enzyme of the curve of the enzyme، فهذا شرحته. شو يقول هنا؟ هذا لاين ويفر بيرك بلوت، هذا العالم شو يقول انه احنا بالحالة الطبيعية ما نقدر نقيس ال Vmax، ما نقدر نقيس السرعة القصوى لهذا الانزيم لهذا التفاعل لسبب معين. شنو هذا السبب؟ يقول أنا إذا وصلت التفاعل لحالة ال Vmax لأنها السبستريت concentration عالية، السبستريت concentration عالية جدا، يقول فأنا ما أقدر أحسب ال Vmax.
لأنه أنا وصلت لمرحلة معينة. الأس إيش قد ما أضيفها بعد ما تتأثر سرعة التفاعل، لأنه يعني أنا واصل لمرحلة 10 مول، كل ما أضيف على 10 مول ما راح تزداد. طبعا 10 مول هذا مثال أنا فرضته قبل شوية. ففكرة أنه أنا 10 مول توصلني للماكسيموم. قاعد أفرض أنه أكو تفاعل ب10 مول، من وصلت السبستريت كونسنتريشن لل10 مول وصلت للفي ماكس. فشقد ما أضيف بعد سبستريت فوق 10 مول ما يهمني، لأنه السرعة بقت ثابتة. فهنا نش يقول أني من تركيز السبستريت، بهذا المعنى من تركيز السبستريت ما أقدر أفهم الفي ماكس شقد. يعني يقول قانون ميشيل مينتنز equation ما راح تعطيني فكرة عن السبستريت كونسنتريشن إذا أنا وصلت للفي ماكس أعلى من الفي يعني وصلت للفي ماكس، ما راح أقدر أحصل على معلومة دقيقة شقد هي الفي ماكس من الكونسنتريشن اوف سبستريت. طيب الآن قال بهاي الحالة شو نسوي؟ هو فرض حالة. قال however if حولتها بالعربي والإنجليزي بنفس الوقت. if 1 over v naught is plotted versus 1 over concentration، يعني إذا قلبت ال v هنا هاي v قلبتها وهنا s قلبتها. A straight line is obtained that plot the Lineweaver-Perk plot, also called a double reciprocal plot, can be used to calculate Km and Vmax as well as to determine the mechanism of action of enzyme inhibitors. طبعا الانزيم انهبيتورز راح ناخذها من المحاضرة الجاية، راح يكون هي بداية المحاضرة الجاية عن الانزيم انهبيتورز. طيب هسه نجي شنو فكرة هذا اللاين ويفر او لين ويفر، ما اعرف صراحة نسيت لفظه الصحيح، بس اللاين ويفر بارك بلوت. يقول انه اني اقلب اقلب الفي نوت واقلب الفي ماكس واقلب الفي الاس اقلبهن، وها كلها راح يكونن مقلوبات. فيقول شنو؟ يقول انا راح احصل على هذا الخط الازرق. هذا الخط الازرق راح يكون ما بين، يعني هذا راح يمثل السبستريشن اوف، راح يمثل طبعا هنا بهاي النقطة بدايتها بالبداية هنا راح يمثل ال1 over km minus ال1 over km، وهذا كله راح يمثل شنو؟ راح يمثل الفي ماكس، راح يمثل ال1 over s، راح يمثل ال1 over s. هذا الاكس اكسس. يقول من يتقاطع هنا هذا التقاطع يمثل الفي 1 على في ماكس، ومن خلاله اقدر افهم الفي ماكس شقد. اوكي بهاي الطريقة. فشقد ما يزود هذا او يقل، هذا اني ما يهمني. ليش؟ لانه اني راح اقدر اعرف الفي ماكس من خلال التقاطع اللي راح يصير، مو من خلال concentration of substrate. هاي الفكرة اللي يحاول يوصلها. وطبعا راح نتعامل مع هاي المعادلة بعد شوية، مو بعد شوية، وانا من المحاضرة الجاية راح نتعامل وياها بعد اكثر من ناخذ الانزيم انهبيتورز وراح نفهم شلون تصير الامور. طيب the equation describing the Lineweaver-Perk plot is اللي هي 1 over VO V naught اللي هي initial velocity ال Km على V max times concentration of substrate plus 1 over V max. فهاي هي المعادلة اللي هي Lineweaver equation where the intercept قصد به هاي النقطة. intercept on the x-axis is equal to 1 over، لا مو هاي النقطة قصد بها اللي هي مع x-axis تمثل minus 1 over km. اوكي. وطبعا هاي كلها بالنسبة لي أنا مين أجيبها؟ من 1 over s، يعني هاي النقاط أنا راح أخليها من 1 over s. طيب and the intercept
on the y-axis is equal to 1 over v max. يعني هذا التقاطع يمثل ال v max، وهذا التقاطع يمثل ال v km. أما هذا الشيء يمثل، هذا كله يمثل ال 1 over v o. اوكي، مقلوب ال initial velocity، وهذا يمثل مقلوب ال substrate concentration. هذا البلوت راح ينتج من خلال ذني الاثنين، من خلال التقاطع ما بين ذني الاثنين. نفس فكرة الكيرف، يعني هذا الهايبربوليك نفسها راح أطبقها هنا، نفس الفكرة. اوكي، نفس الفكرة انه شلون يعني اطبق نقاط على مثل ارسم نقاط بالرسم الدوري، يعني نفس الفكرة من اسقط النقاط، نفس الفكرة هنا. فراح امد هذا، راح القى ان التقاطع هنا بالواي اكسس راح يمثل لي 1 over v max، اما التقاطع مع الواي اكسس راح يمثل ال 1 over km minus ال 1 over km. هاي كل الفكرة بالموضوع. هسه عندي notes او note. Some enzymes can catalyze the reaction in one direction only, and the others can catalyze the both. الأمثلة example of one direction يعني أكو تفاعل، أكو إنزيم اللي هو مثلا الهكزوكاينيز، يقدر يحفز لي، يقدر يسوي كاتاليسيس للتفاعل باتجاه واحد فقط، اللي هو الجلوكوز، حول لي إلى جلوكوز 6 فوسفيت. ما يقدر نفس هذا الإنزيم اللي هو الهكزوكاينيز يحول لي الجلوكوز 6 فوسفيت إلى جلوكوز. حتى أكو إنزيم ثاني غير هذا تماما يحول لي الجلوكوز 6 فوسفيت إلى جلوكوز اسمه جلوكوز 6 فوسفيتيز. أوكي، فوسفيتيز يحول لي إلى جلوكوز. فالقصد إن هذا الهكزوكاينيز يمشي باتجاه واحد، يحفز لي تفاعل باتجاه واحد فقط. هذا نوع من الإنزيم. النوع الثاني example of both direction lactate dehydrogenase. اللاكتيت dehydrogenase يحول لي البايروفيت إلى لاكتيت، ونفسه هو نفس هذا الإنزيم يحول لي اللاكتيت إلى بايروفيت اللي هو اللاكتيت dehydrogenase. فهاي الفكرة إنه أنا أملك النوعين من الإنزيم، إنزيم يفعل لي باتجاه واحد نسميه irreversible reaction، وباتجاهين نسميه reversible reaction. هاي الفكرة من الموضوع.